أهلين وسهلين، كيف الحال؟ شو أخباركم؟ أتمنى أنكم كلكم تكونون بخير. رجعت لكم اليوم بوصفة سينابون بالقرع. بسويها معكم اليوم، بس إنها بكمية قليلة. أنا كذا مرة سويتها، يعني الكمية اللي كنت أسويها تكفي مثلا 10 أشخاص تقريبا، بس هالمرة بحاول إني أسوي كمية يعني تكفي 4 أشخاص إلى شخصين، لأني ما أبغى أكثر عشان يعني ما راح ناكلها كلها، حرام. الشيء الثاني، إن شاء الله إنها تضبط معي. يعني أنا بالعادة دايم بطبخي بشغلي بكل شيء لازم أسوي يعني كمية كبيرة، ما أعرف أسوي شيء شوي، ما أعرف، سبحان الله، أو تضبط الطبخة معي أكثر. فبحاول هالمرة إن شاء الله يا رب إنها تضبط على كمية قليلة. الحين مقادير السينابون بالقرع، اللي هو دقيق أو حليب دافي وزبدة أو سكر أو خميرة وملح. طبعا القرع هذا ما راح أخذه أكيد كله، بقطع يمكن جزئية بسيطة، يمكن بس هذه، يعني مرة قليل. والزبدة طبعا مو هذه بس الكمية، بحتاج زيادة وبوريكم الحين. ونفس الشيء للدقيق، أتوقع أن يحتاج 4 أكواب، يعني 3 أكواب زيادة عن هذا. هذه كمية 3 أشخاص إلى 4 أشخاص. طبعا القياسات تخمين صراحة من راسي، بس إن شاء الله يا رب إنها تضبط. والحين أول شيء بسويه، بسلق أول شيء القرع. بقطع هذه الجزئية الصغيرة وبقشرها وأغسلها وأسلقها. هو في عندكم إنه ممكن إنكم تشوونها، بس صراحة أنا ما عندي وقت. الساعة كم الحين؟ يعني الساعة 3، ما عندي وقت صراحة، لأنها لازم تتخمر ساعة كاملة وبعدين يعني سالفة، فلازم أبدأ الحين على طول وأسلق الحين القرع. تشوفون كمية القرع اللي بقليها بس هذا، عفوا قصدي بسلقها بس هذا. الحين هذا الثالث، الحين هذا الرابع. شكل كثرت، يعني شكله هذه كمية بعد كبيرة، بس أشوف يعني بجرب الحين. بعدها بضيف اللي تو سويته، هذا حليب وخميرة وسكر. عشان أضيفها معه. الحين أضيف القرع كله. تشوفون جمل هذا الكوب نفس حق الدقيق. الحين نبدأ نحركها، بسم الله. شوفوا شلون صار قوامها، بس اني انا الى الان ما اضفت الزبدة، يعني كذا تتلصق. الحين ابدأ اضيف الزبدة وانا احركها.
كذا اتوقع خلاص اخذت كفايتها. تشوفون شلون صار قوامها. تشوفون الحين عقبال ما العجينة يعني تتخمر قلت بسوي معكم صوص السينابون. هذا سكر بودرة نضيفه، وفانيليا. الفانيليا ما نكثر يعني بس كذا شوي. فيلادلفيا نضيف العلبتين، هذه 180 جرام. الحين نشوف وش صار على العجينة. تفشت ما شاء الله. الحين اطلعها هنا عندي قرفة وهنا سكر بودرة. الحين افرد العجينة واحطهم عليها. بسوي الحين الحجم الصغير. الحين بدهن الوجه هذا كله بزبدة. طبعا ما اخليه شوي ولا كثير مرة، يعني نفس هذه الكمية كلها. تشوفون احاول الاطراف ما يجيها عشان اذا جيت اسكرها تتسكر معي. يعني لازم ابتل اوزعها كذا عشان اتاكد ان كل الجهات واحدة. السكر البودرة يعني يمدحونه افضل للسينابون من السكر البني العادي. هذا تشوفون شلون قوامه، يعني كأنه شوي كذا متكتل.
السكر البودرة حق نوعه هذا صراحة ما أدري عن طعمه، بس إن شاء الله إن شاء الله إنه حلو. تشوفون كذا الحين خلاص وزعت الزبدة والقرفة والسكر البني. الحين بلفها شوفوا شلون لفت. شوفون شلون من لفت، يعني جت كذا. الحين ارجع انا كذا يعني بس اضغطها شوي من الجوانب قبل ما اقطعها. الحين كذا بخلي السنبل شوي تتخمر، وما راح اخليها تطول مرة لان حنا يذبن عندنا الساعة 6 وتقريبا 6:10 كذا، والحين عندنا الساعة 5 كذا ثلث، فبتركها شوي بس تتخمر شوي وبعدين احطها الفرن. شلون بعد ما طلعتها من الفرن الريحة ما شاء الله تبارك الله مرة حلوة. بس باخذ ثنتين. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كبلنا
فاغسل معاصينا. رباه بل قلوبا ترتجي نزلا حتى تفوز بفضل منك يحوينا. هل نكسب البر في استقبال مرحمة أم للمنية صوت سوف يفنينا؟ أقبلت يا رمضان الخير مستبقا وتأكل مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل. الحمد لله أخيرا خلصت مونتاج الفيديو، تقريبا لي 3 ساعات، لا والله مو 3 ساعات، 4 ساعات 4 ساعات كذا. مرة ياخذ وقت ما توقعت. عموما إذا عجبكم الفيديو شاركوا صديقاتكم، أي أحد. إذا استفدتوا من الفيديو اكتبوا لي استفدنا، يعني كذا عشان أنبسط. وش بعد؟ وبس إن شاء الله أشوفكم بالفيديو الجاي، ويلا مع السلامة.